مرحبا. اليوم حلقتنا عن الغار. شجر الغار يلي هو شجر بينمى بحوض البحر المتوسط. الغار صحيا له فوائد كتير كبيرة. أول شي من ورق الغار فينا نغليه، ونحن بنعرف الأعشاب وقت اللي بنغليها تعطينا إفادة للجسم. الغار تاريخيا كان ينعمل منه إكليل. ورق الغار ينعمل منه إكليل أو تاج الغار، كان على أيام الإغريق ورجع على أيام الرومان. فهاي الشجرة عرفت تاريخيا بأنها شجرة المنتصرين. كان كل ما يكون حدا منتصر بحرب بلعبة أو بشي يحطوا له إكليل الغار أو تاج الغار على راسه. الغار كمان فينا نشيل منه زيت. الزيت كمان له فوائد للجسم، لأوجاع الجسم، للبشرة. وهذا الزيت المضبوط مش يلي بينغلى من الوراق، هو يلي بنشيل من الحبوب. حب الغار مثل ما شايفين تيصير يعطي زيت بده يكون تقريبا بهالشكل مثل الزيتون الأسود، بصير لونه أسود، بصير بيحمل زيت الغار بشكل كبير. وهذا هذا حب الغار بينشال بتشرين التاني، وهذا بينعمل من خلال الغلي، بينقطف على الإيد مثل ما بنقطف الزيتون، بس بينشال الزيت تبعه من خلال الغلي بقلب أي وعاء حديد. مثل ما عم نشوف قطاف الغار بياخد وقت مثل قطاف الزيتون، ومثل ما ذكرنا قبل انه الغار بينقطف بالتشرين، وخاصة تشرين التاني بيكون الحبوب عبت زيت منيح، بتكون شتت عليها كذا مرة، بتكون صارت تعطي انتاج اكبر. بعد ما يكونوا موجودين بالصقل نرجع ننقعهم بالمي كرمال يطلعوا الوراق وكل شيء لهم على وجه المي. صباح الخير من جديد. اليوم عنا المرحلة الثانية من طريقة استخراج الغار. مقولة المثل يلي قال قديمك نديمك جديدك ما بفيدك. نحن هلأ مارقين بأزمة كبيرة وبدنا نرجع نعمل كل شيء كانوا جدودنا كانوا يعملوه قبل، منهم استخراج زيت الغار وعلى الحطب مثل ما نحن شايفين. اليوم المرحلة الثانية من بعد ما امبارح كانت أول مرحلة يلي هي الإيقاف ونقع الحبوب. تاني يوم الصبح منبلش بدنا نولع تحت الحبوب خليهم يغلوا تتبلش أول مرحلة من استخراج الزيت. استخراج الزيت بيتم على 3 مراحل، 3 مرات بده يتم غليهم. يوم أول مرحلة نغليهم وبنتركهم، بكرة بتاني مرحلة بنستخرج أول جزء من الزيت وبنرجع بنعصرهم بإيدينا، بنرجع بنزيد لهم مي وبنرجع بنولع تحتهم تنرجع نغليهم بالمرة الثانية، إلى أن كمان بثالث يوم بنستخرج الزيت صباحا ونرجع نولع تحتهم من جديد تنعمل آخر مرحلة من غليان حبوب الغار واستخراج الزيت تبعه. بدنا نحركهم كمان ونقعد وقت شوي
شوي شوي مثل ما مبين الزيت عم يبلش يطلع على الخفيف، مبين هون. إذا بتنتبهوا على الضوء مبينة المي عم تلمع زيادة هون، هذا أحد الدلائل إنه الزيت عم يبلش يطلع. تحطوا ايدكم مثل عم نحرك بتحسوا بلزوجة الزيت، بلشت تطلع الريحة. هيكو شو هالريحة الحلوة، ريحة الغار. هيكو الزيت كيف هو عم بفوش على الوجه، هذا أول وجه للزيت. بكرة الصبح رح نشوف كيف رح نكون على الطريقة يلي عم نشيلهم فيها، طبعا نشيل معهم شي كمان من الرواسب يلي ممكن تكون معلقة فيهم. اليوم خلصت مهمتنا. اليوم بدنا نريحهم لبكرة كرمال يبردوا، وبس يبردوا بينفصل الزيت منيح عن المي، وبنقدر نشيل أول وجه زيت قبل ما نرجع بكرة نعصرهم ونرجع نولع تحتهم تنشيل تاني وجه، ونكمل آخر شي للمرحلة الثالثة بثالث النهار. هون عم نسكر عليهم كرمال ما يوقع منهم شي نشفة. مرحبا من جديد. اليوم بدنا نشيل اول وجه زيت غار عملناه من بعد ما غلينا امبارح، تركناهم تيبردوا. من بعد ما يبردوا الزيت بشد على بعضه والزيت بيفصل على المي. اليوم صار دور نشيله. هلا بدنا نلقي نظرة كيف صارت من بعد ما امبارح غطينا طنجرة. بدنا اليوم نشوف كيف قديش عملت الزيت اول وجه. هيدا اول وجه زيت، وحتى بيجي شوي خفيف. بكره من بعد ما اليوم من بعد ما نعصر الحبوب، من بعد ما نعصرهم اليوم، من بعد ما نشيل اول وجه ونغليهم، رح يطلعوا اذا الله راد زيت اكثر من هلا. الطريقة اللي بدنا نشيل فيها الزيت، بدنا نحط ايدنا هيك مثل الكف وبنحطه على المي والزيت. الزيت بيعلق على الايد، بنحطهم نمرحهم بقلب الدلو او الوعي، لأن الزيت دايما بيعلق، والزيت اخف من المي، فكرمال هيك الزيت بيضلوا على الايد. اليوم مثل ما قلنا الكمية شوي قليلة، وان شاء الله بكرة اذا الله راد الكمية بتكون اكتر، وبنرجع بعدين بنحطهم بنقطعهم بقلب شقفة كرمال تكون مثل المصفية، إذا في تحيط صغيرة أو أي شي بقايا ساعتها بعلقوا فيها وبضل الزيت صافي قدر الإمكان. بنذكر إنه هيدي أول غلوة طلعت هالقد زيت،
وتركناها لتاني يوم تتبرد كرمال الزيت يجمع على بعضه ويفصل منيح عن المي تنقدر نشيله بطريقة أفضل وأهين. يعني بس لو قادر بالفيديو طلع لكم الريحة كيفية، ريحة شي مش طبيعي، كتير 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 حلو. هيدي الطريقة علمونا اياها الناس الكبار يلي إلهم باع طويل بشايل زيت الغار، وبالتالي أول تجربة إلنا بفضل خبرتهم وبفضل توجيههم نحن عم نقدر نشيل زيت الغار بطريقة سليمة. وهلا من بعد ما شلنا أول وجه زيت لو طلع قليل لأنه أصلا عدد الحب شوي قليل، هلا صار بدنا نعصرهم بإيدينا كرمال من بعد ما نرجع نغليهم مرة تانية يعطوا إنتاج أفضل. هيك بكونوا من بعد ما غليوا استووا قدر الإمكان وصار عصرهم أهون. أو كلهم لما يغلوا بتاني غلوة الزيت تبعهم المظبوط رح يكون أخف من المي ورح يفوش على وجه المي يعني. اليوم بما إننا رح نبلش غلوة تانية بنحطهم على نار خفيفة. هلا أكيد وقتها الأولى بتكون شوي قوية تيصير في جمر، نرجع بنخليها على نار هادية خليهم يغلوا على مهلهم. وهلا بدنا نشوف شي كتير حلو مبين اكتر من امبارح يلي هو الزيت يلي فايش على الوجه من بعد الغلوة التانية. اليوم شلنا تبع غلوة امبارح اول وجه، بكرة رح نشيل تاني وجه يلي هو اللي مبين هلا. مرحبا، اليوم بدنا نشيل تاني وجه من زيت الغار. امبارح شلنا اول وجه ورجعنا عصورناهن منيح بايدينا كرمال يعطوا زيت منيح، ورجعنا غليناهن مرة تانية. هلا بدنا نشوف قديش عملوا زيت. ايه فوالا، ايوه ليكو ملكوش سميكي. شوفوا قديش عطيت اكتر من امبارح بمنيح. اليوم هيدا تاني وجه بدنا نشيله، بعد بدنا من بعد ما نشيل هيدا الوجه نرجع نغليهم ونشيل ثالث وجه بكره. نرجع بنشيلهم بذات الطريقة مثل امبارح، نفس البروسيدور. بنحط ايدنا بنشيلها بعلق الزيت ونحط. اليوم الكمية أكبر من امبارح لأنه عصرنا الحبوب، وبالتالي الزيت يلي بقلبهم صار عم يطلع بشكل أسهل. طبعا بده يطلع معهم بعض الأشياء الصغيرة، الترسبات الصغيرة، هيدي كلها بالآخر راح نصفيها نحن وعم ننزلها بالقنينة أو الجالون أو أي شيء رح نكون عم نحطهم فيه. عم نشوف من بعد ما شلنا الوجه الثاني من الزيت
انه المي خفت، وهالشي ما بيمنع انه نزيد مي كرمال نرجع نولع تحت الغار كرمال يرجع يعطي الزيت يلي باقي فيه. هون عم نشوف بعد فيه طبقة رقيقة من الزيت، مش مشكل تطلع مع اخر طبقة رح تطلع بكرة او اليوم، بس بكرة رح نشيلها. هيك بنكون خلصنا طريقة استخراج زيت الغار على طريقة أجدادنا يلي علمونا عليها. نرجع نلتقى معكم بكرة تنعمل آخر ما يتطلب منا كرمال يكون الزيت صار موجود معنا. واليوم آخر يوم بدنا نشيل آخر وجه زيت غار تنشوف قديش عاملة. هالمرة تقلنا للحطيط لأنه كان فيه هوا. مثل ما منلاحظ الطبقة رقت بآخر مرة غليناهن. أكتر مرة من بعد ما عصرناهن كانت تاني مرة عطيط. وهلأ صار دور التصفية. من بعد ما غلينا حبوب الغار ل3 مراحل ب3 أيام، هلأ صار وقت نصفيهم لأنه بقي مع الزيت طبعا بعض البقايا من حبوب الغار. هودي هلأ بدنا نحطهم بشقفة كرمال نبقى نصفيهم. نحن غليناهم على 3 مراحل، انما اذا بعد الحبوب شفنا انه بعد عم يعطوا كمية كبيرة وبعد بيعطوا شي ما بيمنع انه نغليهم مرة رابعة كمان. هلأ بدنا نبلش نحط من الزيت. لحظة نبلش نحط. الشغلة رح تاخد شوية وقت، ما بأثر. بس بده ياخد شوية وقت لأنه في بقايا نحن نبلشوا ينقطوا بكعب قنينة. مشان يكونوا قدر الإمكان صافيين منشان الاستعمال. وهذه الطريقة عم نعملها للاستعمال المنزلي. طبعا إذا بدنا نشتغل فيهم منشان التجارة ساعتها بصير بدنا نستعمل طرق تانية تطلع لنا إنتاج أكبر. ميرسي كتير لكم، ميرسي كتير لمشاهدتكم، ميرسي كتير لجاري وحبيب قلبي يلي رافقني بالتصوير توفيق دكاش، ويلي إذا الله راد رح نستمر بعدد من الأعمال إن كان سوا وحتى لو مش سوا أنا وياه، حتى نفرجي وجه لبنان الحلو، حتى نفرجي تقاليدنا وتاريخنا وجغرافيتنا واجتماعياتنا كلها بشكل حلو للعالم أجمع. برونو أنا كمان بدي أقول لك ميرسي كتير على كل شيء. بتخيل انه كل الاشخاص اللي رح يشوفوا هالفيديو رح يكونوا عم يستفيدوا كتير، عم ياخدوا من الخبرة اللي انت قدمتها. ميرسي لك كمان. انا بطلب منكم دايما تكونوا عم تتابعونا عبر التشانل. اكيد التشانل يلي تابعتنا على فترة طويلة كنا عادة عنا توك شو موجودين مع ضيوف بقلب الاستوديو. اليوم انتقلنا للطبيعة، انتقلنا للتراث، انتقلنا للاشياء العريقة. اليوم شفنا هالرسالة من خلال زيت الغار. أنا بدي أشكرك برونو، بدي أشكر كل الأشخاص يلي رح يتابعونا، كل الأشخاص كمان يلي نورونا بخبراتهم مثل ما أنت قلت، الكبار بالعمر يلي دايما بيغنونا وعرفونا اليوم كيف بنعمل زيت الغار. أنا بدي أقول لك ميرسي كتير. ميرسي برونو، ميرسي لكم مشاهدينا، وأكيد ملتقينا بحلقات أخرى. شكرا لكم.